أنا كنت صياد في البداية، يعني خلينا نكون صريحين، قاسي مع الطبيعة، وكان لي صولات في قتل الطيور المهاجرة، بحيث أكون على الحدود في أول موسم دخول هذه الطيور. بعدين أحمد الله وشكره أنه توجهت لحماية هذه، يعني إجتني رسائل حتى من غير محافظات أنه أنت غيرت نظرتنا عن الصيد والتعامل مع الحيوانات البرية. والدليل على ذلك أنه كان أكثر ما يقتل بالبرية هو الذئب، فحاولت أجيب هذا الذئب وأربيه عندي، وصار أليف موجود حاليا بالبيت، أليف طبيعي أنه بالإمكان أنه يتعايش ويا الإنسان وبشكل طبيعي، حاله حال الحيوانات الأليفة. كان موقف غير حياتي جذريا، وهو حالة الجفاف اللي مرت بها الأهوار. شفنا أنه مو بس مسؤوليتي، مسؤولية الجميع، مسؤولية حتى المواطن العادي يقدر يوصل صوته من خلال وسائل التواصل الاجتماعي، ماكو عذر. هذه الأهوار مرت بحياة قاسية ما يلمسها إلا مثل جنابكم الإعلام اللي دائما أشوفه هنا وأصادفه، يقدرون يوصلون هنا يشوفون المأساة حقيقية. فأني كناشط بيئي كنت تحولت من صياد إلى ناشط بيئي حماية وهي هنا كانت انطلاقتي الحقيقية نحو حماية الحيوانات والبرية والحفاظ على ولو جزء بسيط من حضارة وتاريخ العراق وميسان بالتحديد. رسالتي ليس للحكومة المحلية ولا الحكومة المركزية ولا للدول المتشاطئة للعراق، اللي يعني ما أعتقد أنه يكون ردها إيجابي. رسالتي لكل إنسان شريف يكتب عن الأهوار، لكل المدونين والناشطين والإعلاميين، وجزاهم الله خير، أنا محتك بالكثير أمثالكم. ولكل إنسان شريف أن يتوجه قلمه نحو المأساة اللي يمر بها سكان الأهوار ويكتب ولو بصورة.